هيا قلنا يا سادة يا مادة، يدلنا ويدلكم للخير والشهادة. قلت نحكي لكم حكاية تقصروا بها الليلة، حكاية طريفة. يا قارين الحرف البراق يحكيوا في زمان مش بعيد على راجل لا عنده لا والي ولا تالي، عايش براسه، كان ماكر وخبيث برشا، كان ديما مسافر مركح في حتى بلاد، كان مكسبه في الدنيا شحيش ونيسه في السفر ورفيقه في الشدة. هاك الراجل كما قلنا كان دايم الحركة، ومن مكره وخبثه ما قبلته حتى مدينة. برا يا زمان وهيا يا زمان، هاك الراجل كله مل مسفر، قرر باش يستقر في أول بلاد يخلطلها. أما كيفاش باش يقبلوه؟ خدم مخه مليح وجا على حاشية واد كبير ودز هاك الشحيش، جابو يتخبط في دمه، قال له تعيش انت نموت انا، تموت انت نعيش انا. وبعد تهنى لي هاك الشحيش مات، كركروا لحاشية الواد ودفنوا وشد جنبه، وهات يبكى ويا نواح لين سمعوه سكان هاك البلاد. جوه يجريو كي سبتك يا مخلوق. تنهد وقال لهم عندي جدي مات توا بين رجليا وهاني دفنتو في هالبلاصة، وكل ما نجم نقوله اللي جدي كان راجل بكله بركة وخير، والبلاد اللي نخلطولها صدقوني يعطيها ربي خير من كرامات جدي حي ولا ميت، البلاد اللي يحط فيها الحصيلو يجيها الغيث. مازال ما كملش كلامه وبدات السحابات تبشر بالغيث. استبشروا اهالي هاك المدينة لهاك الراجل وكرموه ووعدوه باش يكرموا جده ويحفظوا له تربته بعد اللي ولا مجلبه متاع خير لبلادهم. قعدوا خينا عايش في هاك البلاد وكل اهاليها يحلفوا براس جده الشيخ اللي اختارت روحه ارضهم باش تكون تربتها. عرسوا وبناوا له اعز دار في مدينتهم، كرموه وعاش وخلف جاب الاولاد والبنات. وجاء نهار موته حضرت اجله مباح بسره جده المزعوم حتى حد، وعاش واولاده واولاد ولاده يتخيطوا في الخير. برا يا زمان ويجا يا زمان، جات مطره لهاك البلاد وجرى هاك الواد اللي في حاشيتهم قام سيدهم وهز معاهم نص الزاوية الكل. تلموا اولاد البلاد الكل وقرروا باش يحولوا المقام لبلاصه عالية تحفظوا من السيل. قرروا باش يحبسوا المشاريع المقررة هاك العام باش يبنيوا به مقام يليق بسيادته. بدات البناية تبني والمهندسين يتكتكوا حتى جا نهار تحويل عظام الميت للمقام جديد. حضرت الطامة والعامة حفروا على هاك القبر لقوه راس بهيم. وخرفتنا طابة طابة وكل عام تجينا صابة. كل عام تجينا صابة. اش قابل كبير ديما في الحكاية. ديما باهي تمير، باهي تعجب ربي. عام وفيه حمزة، العام وفيه كهو خرفت اخر العام. شحيش وبهيم كهو يحب يختم بها العام، خرج شي ببهيم العام. يعطيك الصحة حمزة، ودائما متألق وديما في الغرايب والعجايب اكيد بتاع الخرافات. كانت هذه هاتش عندك، هاتش عندك، هاتش.